والله دنيا جلاتين، حلويات، شرزات، غندورة، وكلها كاكاوات. والله الحمد لله، الحمد لله. ترتيب شيء يعجبه من اللي ياخذه معه. والله مش جلاتين، غندورة، وشرزات برمضان. إن شاء الله يجهزوا في أسبوع شيء. اشتري شرزات جهزوا، لازم احتياط خلي هنا. هذا عندك مستورد الزيتون، هاي الفليفلات، الخيار الهندي، هذا كله المستورد يجي. المحلي عندنا هاي التشكيلات، الترعوز والخيار واللهانه وهاي السوالف. اي كميات حتى واحد يعني ما يطلع من مكانه، يظل بالمحل ثابت. والله قبل الفطور اكثر كل شيء يعني العالم تطلع. والله العنبه، المخللات، السمك وانتهى وقته. طرشي اكثر شيء، الطرشي المدبس يمشي اكثر شيء على الفطور. الزيتون عندك المستورد العراقي طيب.